السلام عليكم. دونك دائما وجدتو وصلوا الوقيته ديال الامتحانات في هاد لا سومين الجايه ان شاء الله خاصنا نديرو دي دوفوار في لاشين ان شاء الله ديال لونيفير بلس. دونك لي دوفوار خديتهم من هاد الكتاب هذا ديال ليكزارسيس كوريجي. اذا هذا خاص بالرياضيات بلي مات فيه دي زيكزارسيس كوريجي، اذا غينفعكم بزاف. كاين اللي هو حتى اللي فيه كاين اللي فيه 3 اون 1 يعني كيكون فيه المات الفيزيك و اس في تي، ولكن هذا فيه غير فقط لي ماتيماتيك. اذا خديت منه لو دوفوار اللي غادي ندير لكم، واكيد انكم الا فهمتوا هاد لو دوفوار ان شاء الله غادي تجيبوا 20 sur 20 في الامتحانات ديالكم. اذا ليكزارسيس 1 عندي كالكولي، دونك عندنا دي زيكسبرسيون ا est égal à 32 moins crochet 4 fois 5 plus 2 fois moins 7. Attention, entre les parenthèses كاينين دي parenthèses كاين اللي كيبدا لي يحيد من هادو كنحيدو هادو اللي لداخل هما الاولين. اذا كندير 32 كنكتب هذاك الشيء واخا ما غيتحسبش موان باغ كروشي 4 فوا 5 بلس 2 هي 7. انا حيدت بعدا هذاك البارونتيز. دابا غنحيد لي كروشي ايكال 32 موان الداخل ديال لي كروشي ما حيدتهمش. علاش؟ حتى نحسب هادشي اللي داخل. لا ملتيبليكاسيون 4 فوا 7 هي 28 موان 7 est égal à 32 moins 28 moins 7 هي 21. 32 moins 21 هي 11. إذا في الآخر كتعطيني 11. L'expression B. L'expression B. 16 moins 8 moins 3 plus 1 est égal 16 moins 8 moins 4 est égal, donc 16 moins 8 il y a 8 2 moins 4 est égal à 4. donc كنحيد les parenthèses هما الاولين وكنحسب de la gauche vers la droite. L'expression C. C égale à 15 moins 4 fois 3. Attention, تمشيو تحسبوا 15 moins 4. 15 إذا لو برودوي دابور كنخلي 15 موان ونحسب 4 fois 3 هي 12 حيت لا ملتيبليكاسيون عنده أسبقية. 15 moins 12 هي 3. إذا ما نضيعش لي بوان، دونك 2 points 2 points 2 points هي 6 points. L'expression D est égale 14 plus 4 divisé par 4 est égal. Donc هنا عندي لا ديفيزيون هي الاولى، اذا بحالها بحال البرودوي. 14 بلس 4 ديفيزي بار 4 هي 1. 4 درهم الا عطيت هاد 4 بيرسون غتجيهم واحد لواحد. اذا 14 بلس 1 هي 15. وكنحبس هنايا ليكسبرسيون. غنمشي لا كيسيون 2 كالكولي دو ميثود ديفيرونت. اذا هنا دو ميثود، لا ميثود الاولى اللي اصلا كنعرفو كنحسبو اونتر لي بارونتيز، ولا ميثود اللي قرينا هاد العام اللي هي لا ديستريبيتيفيتي. اذا لا دوزيام كيسيون ميثود 1 وهنا غادي ندير ميثود 2. وشوفوا دابا شنو غادي ندير في لا ميثود 1. اذا لا ميثود 1 عندي 13 او ايكال 13 فوا 31 بلس 7. Donc la méthode 1, نحسبو entre les parenthèses. Donc 13 fois 38. إذا كنمشيو نحسبو 13 fois 38 494. La deuxième méthode أنني كنعاود نكتب E est égal 13 facteur 31 plus 7. إذا كندير هنايا لا ديستريبيتيفيتي، كنضرب هذا في هذا 13 fois 31 نسلم على بابا او كنسلم على ماما بلس 13 fois 7 est égal donc 404 plus 13 fois 7 هي donc 91. هذه pardon 403 est égal à 494. Bon, c'est le même résultat. Dès qu'on a deux méthodes différentes, ça va donner le même résultat. La même chose pour F.
F est égal à 13 moins 7 fois 31. Donc, نقدر في الأول نحسب entre les parenthèses. 13 moins 7 il y a 6. 6 fois 31. Donc 30 fois 6 il y a 180. 186. La deuxième méthode, 13 moins 7 facteur, هذه هي اللي دابا اللي كتنسى لكم. هنا لا ميم شوز، هنا عاوتاني كنسلم على بابا. 13 fois 31 moins 7 fois 31. وكنعاود نضرب هذا في هذا. 13 fois 31 ديجا حسبناها هي 403 moins 7 fois 31 هي 217. حيت 30 في 7 هي 210. مع donc 217 est égal à 186. Donc كيعطيوني le même résultat. غنمشي ليكزارسيس 2 الا شفتو بالمراجعه. دونك هاد ليكزارسيس كوريجي راه اكيد انه غادي ينفعكم. دونك لا كيسيون ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 ودائما ترقيم الاسئله راه خاصكم ديروه. لا كيسيون 1 comparer les nombres 180 128 sur 157 et 172 sur 113. Donc pour comparer des nombres عندنا بزاف ديال لي ميثود اللي كنخدموا وماشي من الاختيار ديالنا. كاين دابا اللي غنمشي يدير له دينوميناتور كومون ولا عدد كبير، يعني الا هاد لو نومبر الا باش يدير له دينوميناتور كومون راه غتبقى تما السيونس كلها. ولكن الا خدمنا عقلنا كاينين دي بياج. الا شفنا مثلا نقارنهم مع واحد، كاين هاد لا ريغل هادي 128 sur 157 الا قسمنا 128 خبزه على 157 راه ما غتجيهمش وحده لواحد، يعني انفيريور ا 1 et 172 sur 113 170 على 113 واحد ويشيط مازال، اذا سوبيريور ا 1. دونك هذاك اللي كبر من واحد كيولي هو اللي كبير. دونك 160 اذا نخدموا عقلنا دائما، ماشي نشدو غير ميثود وحده صافي نبقاو خدامين بها في اي حاجه. sur 157. Pour l'exercice, la question 2. Simplifier les fractions suivantes. الله يرضي عليكم، هنايا لا سامبليفيكاسيون كاين بزاف ديال لي زيلاف كيحصلوا فيها. عندي 8 sur 12. الا كاع حصلت مثلا نبقى نقسم غير على جوج، ياك ندير 8 ديفيزي بار 2. واخا نورمالمون هنا كاينه 4 ولكن نفترضوا مثلا ما عرفتش، نبقى نقسم غير على جوج. 8 sur 2 4 sur 6 نزيد نقسم عاوتاني على جوج est égal à 2 sur 3. هنا كندير لا سامبليفيكاسيون. بغيت نقسم على 4 من الاول مزيان. 50 sur 45. هنا ما يمكنش لي نقسم على جوج، ولكن ديما لو نومبر اللي كيسالي بزيرو ولا ب 5 راه كيتقسم على 5. اذا 50 راه هي 5 فوا 10. اذا نقدر نفرق لو نومبر هكا لا ديكومبوزيسيون. 45 هي 9 فوا 5. دونك جو سامبليفي بار 5 كتبقى لنا 10 sur 9. وهنا كنحبسوا لان 10 نقدروا نقسموها ولكن 9 ما نقسموهاش على جوج. 9 عاوتاني نقسموها على 3 ولكن 10 ما يمكنش نقسموها على 3. غنمشي لوطر نومبر. عندنا 15 sur 35. هنا عاوتاني هذا اللي كيسالي ب 5 غيتقسم على 5. اذا هي 5 فوا 3. نقدر نكتبو 15 ديفيزي بار 5 ولا نديرو لا ديكومبوزيسيون 5 فوا 3 7 فوا 5. دونك جو سامبليفي بار 5 كتبقى لنا 3 sur 7. هنا هادو ها هما درنا ليهم لا سامبليفيكاسيون. غنمشي نكمل لي زوطر نومبر. عندنا هنا هذا شويه مركب. 52 فوا 13 sur 39 fois 104. كاين اللي كيمشي يحسب عاد من بعد لا ما تطيحوش في داك ماشي ايغور هو، ولكن ما غاديش يخرجك. انا كتبان لي 52 كاين اللي يقسمها 21 وكاين اللي يقسمها 26 فوا 2.
كنشوف بعدا الفوق والتحت. الا شفنا 104 هي 52 فوا 2، اذا هذه غنخليها حيت هكا كنخدمو. 104 غندير فيها 52 فوا 2. 13 ما عندي اصلا ما ندير ليها. 39 هي 13 فوا 3. اذا جو سامبليفي باغ 13 52. اش كيبقى ليا؟ ماشي 6. اذا في لو دينوميناتور 3 فوا 2 هي 6، لو نيميراتور ما كاين والو هي 1. دونك 1 sur 6 كيبقى لينا. اذا هذا هو لا كيسيون 2. لا كيسيون 3 كالكولي اي سامبليفي. اذا نحسبو وخصنا نبسطو في الاخر. دونك لا كيسيون 3 نبدا بالاكسبرسيون الاولى. اذا عندنا 8 sur 12 بلس 5 sur 3. هنا كاين لي ليف اللي غادي يدير 3 فوا 4 5 فوا 4 باش يولي عنده لو ميم دينوميناتور. هذا مزيان. كاين لي ليف غيمشي يدير لا ريغل دو بابيون 8 فوا 3 بلس 5 فوا 2 حتى هذا، ولكن هذا غيزيد يعقدها غيضيع الوقت. ولكن كاين واحد لي ليف اخر شنو غادي يدير؟ كتبان ليه 8 sur 12 هي اللي جاوبنا عليها في لا كيسيون 2. درنا ليها لا سامبليفيكاسيون. شنو عطاتنا 8 sur 12؟ عطاتنا 2 sur 3 ياك. هادشي اللي عطاتنا بلس 5 sur 3. هاد لي ليف هذا هو اللي موجد مزيان. 2 بلس 5 هي 7 sur 3. باش يبقى هادشي يطيح لك في الراس خصك تدير بزاف ديال لي زيكزارسيس، تخدم دي زيكزارسيس ودير دي ديفيرونت ميثود باش تشد، باش هادشي ديما يبقى يطيح لك على بالك. لا كيسيون اش دونك هادي جي اش est égal à 50 sur 45 moins 1 sur 9 est égal donc 50 sur 45. هنا عاوتاني كاين لي ليف اللي غتبان ليه 9 فوا 5 مزيان. كاين لي ليف اللي غايقول لك راه ديجا درنا ليه على سامبليفيكاسيون، حتى الا ما درناهاش ليها غندير ليها على سامبليفيكاسيون حيت كتسالي ب 0.5. اذا نقدر نقسم على 5 كتعطيني 10 sur 9 moins 1 sur 9 est égal à 9 sur 9 est égal à 1. وانا خرجت حيت 9 دراهم على 9 ديال الناس غتجيهم وحده لواحد يعني égal à 1. La question est l'expression est donc هنا عندنا 3 expressions 5 sur 2 plus 11 sur 4 plus 1 sur 6. الله يرضي عليكم ملي كيكون عندكم بزاف ديال لي نومبر احسن حاجه نديروها هنايا هو ندير لهم لو ميم دينوميناتور. واخا نمشي لبغويون ونهز الا ما عرفتش كاع نشوفو ندير لي مولتيبل دو 2 4 6 8 10 12 نحبس نمشي ندير عاوتاني 4 لي مولتيبل دو 4 8 12 هذا نلقى 12 6 12. اذا 12 هو لو بلو بتي مولتيبل كومون مضاعف اصغر مضاعف مشترك. اذا غنجي ندير 2 فوا 6 باش تولي 12 و 5 فوا 6. غنجي نضرب 4 فوا 3 باش تولي 12 وندير 11 11 فوا 3. غنجي نضرب 6 فوا 2 ونضرب 1 فوا 2 اش كيولي عندي؟ كتولي عندي لو دينوميناتور كومون هو 12. 5 فوا 6 هي 30 بلس 11 فوا 3 هي 33 بلس 2 est égal donc 12 كاين 30 63 65. هنا كنشوف واش نقدر نقسم على جوج. ما يمكنش حيت 5 ما غاديش تقسم. نقسم على 3 كنجمع 6 و 5 شحال كتعطيني 11. 11 ماشي من لي مولتيبل ديال 3 خصني الا جمعنا هاد الارقام باش يتقسم على 3 يكون من مضاعفات ديال 3 يعني ما يمكنش لينا نقسمو على 3. كتكون هذه اون فراكسيون ايريدكتيبل غير قابله للاختزال. الاختزال هي ايريدكتيبل. غنمشي لا ديرنيير اكسبرسيون جي. عندنا 2 plus 3 sur 7 plus 1 sur 2. كاين اللي كيقول لك هذه ماشي فراكسيون راه نقدروا نكتبوها 2 sur 1. الا شفنا هنا 1 و 7 2 لو بلو بتي مولتيبل كومون هو 14 يعني 14 هي اللي غادي تكون مضاعف مشترك. غنديرو 7 فوا 2 2 فوا 7 1 فوا 7 ها هي بلس
غندير 7 fois 2 3 fois 2 plus donc 2 fois 7 1 fois 7 اش كيولي عندي لو دينوميناتور كومون هو باردون هنايا راه غنضرب فوا 14 باش تولي عندي 14 دونك 2 fois 14 دونك 28 plus 3 fois 2 هي 6 plus 7 fois 1 هي 7 sur 14 est égal donc 28 plus 6 هي 34 plus 7 هي 41 sur 14 هنا عاوتاني 4 بلس 1 هي 5 ما يمكنش نقسموها على 3 وحتى على جوج ما غتقسمش لان هادي سي اون فراكسيون ايريدكتيبل. غنمشي لا ديرنيير كيسيون رونجي دون لوردر كرواسون. اذا لا كاتريام كيسيون بزاف ديال لي زيلاف كيحسبوا فيها. الله يرضي عليكم باش ندير الترتيب ديال فراكسيون خص يكون عندي لو ميم دينوميناتور حيت بزاف هما ندير لو ميم دينوميناتور وديك الساعه نكمل ماشي بحال الا كانوا جوج نقدر نقارنهم مع واحد يعني عندي بزاف ما ندير ولكن هنايا نشوف اشنو عندي 5 sur 7 عندي 4 sur 14 عندي moins 8 sur 7 عندي moins 3 sur 28 عندي 13 sur 7. علاش بالضبط هادو كاين دابا اللي غيقلب على المضاعف المشترك راه كاينه 28 الا درنا 14 فوا 2 نمشيو عاوتاني نديرو مضاعفات كاع الا حصلنا نديرو لي مولتيبل ديال 7 هي 7 14 21 28 لي مولتيبل ديال 28 هي 28 نخليها هكاك 7 هي 14 28 وكنحبس اذا لو مولتيبل كومون هو 28 دونك اشنو غادي ندير اون 5 sur 7 غنضربوها فوا 4 باش تولي 28 7 fois 4 est égal à 20 sur 28 donc ها هو واحد لو نومبر نمشي عاوتاني 4 sur 14 on multiplie 4 fois 2 et 14 fois 2 égal à 8 sur 28 ها هو لو دوزيام نومبر غنمشي عاوتاني moins 3 sur 28 moins 8 sur 7 moins 8 sur 7 غندير 7 fois 2 4 donc هذا c'est un nombre moins 8 fois 4 donc égal à moins 32 donc اللي مازال ما قراوش لي نومبر اللي فيهم moins راه يقدروا ما يخدموش بهادي هنا اذا غنحيد هاد لي سين موا كاع باش مازال ما وصلناش هاد النيفو غادي نقارن غير لي نومبر هكا اذا 8 sur 7 est égal à 8 fois 4 sur 7 fois 4 égal à 32 sur 28 donc ها واحد لو نومبر اخر بقات لي 3 sur 28 دونك غنضربها فوا 1 حيت 28 انا بغيتها 28 est égal à 3 sur 28 دونك هنا غنخليها كيما هي اشنو بقى ليا 13 sur 7 13 sur 7 donc 13 fois 4 7 fois 4 est égal à 52 sur 28 اذا هذا هو لي نومبر اللي عندي غنمشي دابا ندير لا كومباريزون لهاد لي نومبر اللي درت ليهم لو دينوميناتور كومون ما مسحتش دابا هادو حيت باقي بغيتو غندير كوم حيت في الاخر خصني نقارن هادو دابا غير هادو اللي عندهم لو دينوميناتور كومون شكون هو الصغير فيهم حيت لوردغ كرواسون يعني التزايديه من الصغير للكبير اذا عندي 20 دابا غنقارن غير البسط حيت عندي لو ميم دينوميناتور غنقارن لي نيميراتور اللي عنده اصغر واحد اذا كاينه 52 كاينه 8 كاينه 3 اذا 3 sur 28 هو الصغير غادي يتبعو 8 sur 28 غادي يتبعو دونك 8 كاينه 52 32 20 20 sur 28 غادي يتبعو 32 sur 28 et après 52 sur 28 donc
لا. الوغ شكون اللي عطاني 3 حيت بغيت نقارن في الاخر هادو. 3 sur 28 هي 3 sur 28 يعني ما استعملت لا كالكولياتريس حتى حاجه. شكون اللي عطاني 8 sur 28؟ 8 عطاتها ليا 4 sur 14. شكون اللي عطاني 20 sur 28؟ 20 عطاها ليا 5 sur 7. 32 sur 28 عطاتها ليا 8 sur 7. et enfin هادي عطاتها ليا دونك 52 عطاتها ليا 13 sur 7. دونك هذا هو الترتيب ديال لي نومبر. يكون لو ميم دينوميناتور كيسهل عليا الامور. دونك هذا هو لو دوفوار. نتمنى دونك الا فهمتوا مزيان هذا اكيد ما غاديش يكونوا عندكم دي بروبليم في لو دوفوار اللي غديروا في لا كلاكس. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.